بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الطلبة، شعبة الرياضيات وشعبة العلوم التجريبية، اقترح عليكم تمرين باك فيما يخص حركة قمر اصطناعي حول الأرض. الفقرة ونص: قانون التجاذب الكوني لجسمين ذات الكتلتين M1 و M2 ودي مسافة ما بينهما. هذا القانون هو F يساوي G مضروبة في M1 مضروبة في M2 على D مربع. G هو ثابت التجاذب الكوني، هذا القيمة نتاعو. أولا ألف: عين الجاذبية الأرضية G صفر على سطح الأرض بدلالة G R و M. R هي نصف القطر للأرض و M هي كتلة الأرض. R نصف كتلة الأرض و M هي كتلة الأرض. G ثابت التجاذب الكوني. إذا الحل كما راكم تشوفوا نطبق قانون التجاذب الكوني. قانون التجاذب واش يقول القوة التي تجذب هذا القمر الصناعي، الجاذبة للقمر الصناعي، هي جي قيمة تاعو، أو الجاذبية الكونية لجسمين هاي ولا هنا. أم الكتلة نتاع القمر، أم الكتلة نتاع الأرض، على R هو نصف القطر للأرض و H هو الارتفاع. جي زيرو هي الجاذبية على سطح الأرض، إذا H إيكال زيرو. إذا يكون H يساوي صفر معناه M كتلة الجسم عن بعد R زائد H، هي كتلة الجسم عن بعد زائد H. إذا كي نديرو H إيكال زيرو معناه الجسم راهو على سطح الأرض، وهذا نعوضوه لنا H يساوي صفر يمد لنا F إيكال ام جي، لأن القوة التي تؤثر على هذا القمر هي الثقل نتاعو ام جي صفر على سطح الحرب. جي صفر معناه على سطح الجاذبية على سطح، هي جي ام على ار دو. نحذفو ام تمد لنا جي صفر على جي ام على ار دو. عندك بي، احسب ام كتلة الأرض إذا أعطينا ار 6400 كيلومتر وجي صفر تساوي 9.8. انطلاقا من جي صفر إيكال جي ام على ار دو نستنتج هذه العبارة. هذه من ام هذا نستنتج هذه العبارة. إذا بعد التطبيق العددي توصل إلى 16.24 كيلوغرام. السؤال الثاني: اكتب شدة الجاذبية جي بدلالة جي صفر ار و اش هو الارتفاع كما راهو مشكل كما راهو في الشكل. قوة الجاذبية التجاذب الكونية هي هم تشوفوا لنا هي بالذات هي ثقل أو قوة الوزن ولا قوة الثقل نتاع القمر بعد اختزال ام. واش تمدنا؟ عندك جي صفر تمدنا جي ام ار دو كما كان سابقا، وجي يقال جي ام على ار زائد اش. لهنا اش ما تساويش صفر، اش هي موجودة، كان ارتفاع معين. إذا عبارة جي بالنسبة لي ذاك عبارة جي هي جي صفر مضروبة في ار مربع على ار زائد اش مربع. إذا ب بين أن اش إذا كانت قليلة بالنسبة لار، يعني القيمة تاعها قليلة بالنسبة لار، جي هي دالة خطية. فوالا دالة خطية. دالة خطية
نعرفوا باللي جي صفر هي جي ام على ار دو، وجي هي جي ام على ار دو واحد زائد اش على ار دو. لهنا استعملنا العبارة هذه وقلبناها هكذا. ار زائد اش مربع هي ار مضروبة في ان زائد اش هذاك وكاري تولي لنا هذه. إذا جي على جي صفر تولي لنا ان واحد على واحد زائد اش على ار مربع. ومع أن اش قليلة بالنسبة لآر، أي أن 2 اش، أن هذه العبارة هذه تولي واحد زائد اش على ار ناقص 2. مادام هذا العبارة هذه هذا الكسر هذا قليل يؤول إلى صفر، معناه نقدر نستعمل العبارة هذه حساب الحساب المتقارب. حسب الحساب المتقارب واحد زائد إبسيلون على أس ان تقريبا يساوي واحد زائد ان مضروبة في إبسيلون. نستعمل هذه العلاقة باه توصلوا لهذه النتيجة. جي تقريبا تساوي جي صفر مضروبة في واحد ناقص 2 اش على ار. هذه المطلوب منا. 3. قمر اصطناعي يسير على ارتفاع عالي من سطح الأرض، حيث جاذبيته جي هي التي أوجدت في السؤال السابق، وينجز مسار دائري حول الأرض. مسار دائري. ألف. احسب سرعته بدلالة جي صفر ار و اش. نطبق قانون الثاني لنيوتن. مجموعة القوة الخارجية تساوي الكتلة مضروبة في التسارع للقمر. نختار معلم معين ينسب إلى المرجع الأرضي وهو مرجع غاليلي، هو ان و تي طو. هذا هو القوة اللي تأثر على القمر هي اف أرض قمر تساوي الكتلة مضروبة في الإسقاط للتسارع، إسقاط المماسي طو، والإسقاط النظمي ان. اف هي قوة التجاذب الكوني نسميها. إذن حاملها ان، أي هذه هي العبارة. نعوضها في 2. هاي 2 نعوضها هي الحامل هي ان. إذن واش بقى لنا باه يكون هذه العلاقة متجانسة وتكون متطابقة. هذه الطرف هذا الأيسر مطابق للطرف الأيمن. واش لاحظوا باللي آتي التسارع المماسي هو يساوي صفر، أي دي في المشتقة للسرعة هي تساوي صفر. معناه نتوصل إلى السرعة للقمر هو ثابت. معناه أن الحركة دائرية منتظمة. كيف نلقاو السرعة؟ السرعة كما تشوفوا هي أولا هذه هي القوة التجاذب الكوني تساوي الكتلة مضروبة في السرعة مربع على البعد r زائد h. نعود نتوصلوا لهذه النتيجة. راكم تشوفوا نوصلوا النتيجة. نعرفوا بلي جي صفر هي جي ام على ار 2. بعد التعويض نتوصلوا إلى النتيجة في هي سرعة r جذر جي صفر على r زائد h. تطبيق عددي في بعد التطبيق وصلنا إلى 3 كيلومتر في الثانية.
حساب الدور. الدور هو المدة الزمنية لإنجاز دورة واحدة. إذن طول المسافة للدائرة هي S إيكال V مضروبة في الزمن، السرعة مضروبة في الزمن. نستنتج السرعة هي المسافة المحيط بالدائرة على الزمن. نعوضو ومن بعد واش نجبدو نعوضو. إذن توصلوا لهذه النتيجة ونجبدو منها من هذه العلاقة نجبدو تي يتوصلوا تي. إذن هي 2 بي مضروبة في ار زائد اش جذر ار زائد اش على ار جذر جي صفر. التطبيق العددي أو التطبيق العددي واش مدلنا؟ مدلنا الدور هو 23 ساعة 55 دقيقة و12 ثانية، تقريبا 24 ساعة. وهذا الرقم هذا مقارب لدوران الأرض. إذن القمر هذا اللي كنا ندرس فيه، القمر الاصطناعي هذا هو قمر جيو مستقر. هو ساكنا في المرجع الأرضي، معنى ذلك أن القمر يبدو ثابتا بالنسبة للملاحظ الساكن الموجود على سطح الأرض، وحركته دائرية منتظمة لأن السرعة ثابتة، ومدار القمر موجود في مستوى خط الاستواء للأرض. ونتمنى التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.